to my channel. في هاد لا فيديو اللي طلبتوها مني بزاف دونتر فو اللي بغاوها اللي هي لا فيديو على لا فارماسي. بزاف منكم تقيدوا في لا فارماسي وباقيين ما عارفين عليها حتى شي حاجه. قلبتوا في يوتيوب وما لقيتو حتى شي فيديو كيدوي على لا فارماسي. في هاد لا فيديو نادر الفجري طالبه سنه ثانيه من الصيدله في كليه الطب والصيدله بالدار البيضاء قدمت لكم اولا غتقدم لكم الصيدله بجميع اشكال. غدوي لكم على كلشي على الصيدله من بروميير اني حتى تخرج ان شاء الله وتفكر دير لا سبيسياليتي في لا فارماسي، من لي موديول، من لي ستاج، من كيفاش كتقراو، من كيفاش دوزو الامتحانات ديالكم، كيفاش تخدموا في لا فارماسي، اشنا هي لا فارماسي، شنو هما لي زومبوش ديال لا فارماسي، كلشي وحتى على لافونير ديال لا فارماسي. كلشي اللي بغيتي تعرفوا على لا فارماسي غتلقاه في هاد لا فيديو. ولكن قبل ما تفرج في لا فيديو سبسكرايب لاشين الا باقي ما درتيهاش، لايكي لا فيديو، بارطاجيها مع الصحاب ديالك باش حتى هما يستافدوا. وكنبغي نقول لكم الى هاد لا فيديو وصلت ل 1500 لايك غادي ندير لكم فيديو على دونتير. داكشي علاش لايكيو باش نكملوا ان شاء الله في هاد المسيره ونقدموا محتوى اللي هادف ان شاء الله. السلام عليكم، الاسم ديالي هو ندى الفجري، طالبه في السنه الثانيه صيدله بكليه الطب والصيدله بالدار البيضاء. اليوم جيت باش نعرفكم على لا فيليير اللي دايره انا اللي هي لا فارماسي. فقبل لا نبدا نعطيكم معلومات على هاد لا فيليير، جو تيان ا فيليسيتي اي واحد اللي نجح في لو كونكور دو فارماسي. vous devez être fier de vous parce que هاد لو كونكور سي ان كونكور اللي هو تري سيليكتيف وماشي ساهل الواحد يجيبو ليست برينسيبال. دونك فيليسيتاسيون. نبداو بعدا نعرفوا بلا فارماسي. ديجا لا فارماسي سي اون ديسيبلين اللي كتقرا في 3 فاكولتي بوبليك في المغرب. دونك عندنا لا اف ام بي سي كازا، لا اف ام بي ار في الرباط، ولا اف ام بي اف فاس. بالنسبه للناس اللي تقبلوا في لا اف ام بي اف ساشي بيان كو ان شاء الله نتوما اول بروموسيون فارماسي تما في فاس. دونك تقدروا تواجهوا شي مشاكل عندهم علاقه باللي زارشيف اكسيتيرا. حنا كنا ثاني بروموسيون في كازا واجهنا هاد المشاكل، ما عندناش دي زارشيف، ما عندناش دي زيكزامان قدام، ولكن حتى حاجه ما صعيبه غير بالخدمه ان شاء الله. فو بريباري فو كور فو ريزومي، خدموا لي تي دي وكلشي غيكون مزيان ان شاء الله. دونك نبداو ندويو على كيفاش كيدايره لا فورماسيون ديال لا فارماسي في لي فاكولتي بوبليك. دونك ديجا لا دوري ديتود هي 6 سنوات، من بعد كتزوجوا بها بدبلوم ديال دكتوراه عامه في الصيدله. بالنسبه لي موديول اللي كتقراو durant votre cursus، البارتيكولاريتي ديال هاد لي موديول سي كو سو سون دي موديول اللي هما فاريي. دونك كتقراو دي موديول اللي عندهم علاقه بلو كور اومان، باغ اكزومبل لاناتومي علم اعضاء الانسان، علم اعضاء جسم الانسان، مثلا هيستولوجي علم تاع الانسجه، لومبريولوجي علم تطور الجنين. كم كتقراو دي موديول اللي عندهم علاقه بلي فيجيتو يعني بالنباتات، مثلا لا بيولوجي فيجيتال، لا بوتانيك، لا فيزيولوجي فيجيتال، لا كريبتوغامي. هاد لي موديول اللي عندهم علاقه بالنباتات علاش كتقراهم؟ تو سامبلومون باسكو اغلبيه لي ميديكامون مخرجين من دي بلانت. يعني نتوما en tant que futur pharmacien vous devez bien maîtriser هاد l'art ديال لا غيريزون بلي بلانت وبلي ميديكامون اللي هما اكستري من دي بلانت ميديسينال. دونك ابار هاد لي موديول اللي عندهم علاقه بالنباتات عندنا دي موديول اخرين اللي هما خاصين بكم en tant que futur pharmacien. باغ اكزومبل لا فارماكولوجي. هاد لا فارماكولوجي سي اون ديسيبلين اللي كتقرا لي ميدسان اي لي فارماسيان، ولكن نتوما en tant que futur pharmacien غتعمقوا فيها بزاف. فعندكم فارماكو واحد، فارماكو جوج اكسيتيرا. دونك هاد الفارماكولوجي كتقراو فيها علم الدواء وتاثير الدواء على جسم الانسان وكيفيه استخدام الدواء. وعندكم ان موديول اخر اللي هو عاوتاني خاص بكم اللي هو لا شيمي ثيرابوتيك. لا شيمي ثيرابوتيك كتقراو فيها لا شيمي ابليكي في الدومين ديال السونتي. فكتقراو دي موليكول اللي هما عندهم علاقه بلا غيريزون. مثلا غتقراو على نقراو على باراسيتامول باغ اكزومبل، وتقراو على لي زيفي ديالو، شنو لا ستركتور تاع لا موليكول اكسيتيرا، لي انتراكسيون انتر ميديكامونتوز كيوقعوا مع دي زوتر موليكول اكسيتيرا. ومن غير هاد لي موديول غتقراو لا ستار ديال الكورسوس ديالنا اللي هي لا شيمي. ان شاء الله غتشوفوا لا شيمي بانواعها دوران كل سيمستر. ان شاء الله غيكون عندكم على الاقل ان موديول واحد عنده علاقه بالشيمي. باغ اكزومبل لا شيمي جينيرال، لا شيمي مينيرال، لا بيوشيمي، لا شيمي ثيرابوتيك، لا شيمي اناليتيك اكسيتيرا. ليسونسيال بالنسبه للناس اللي كيواجهوا مشاكل في لا شيمي ولا اللي ما كانش عندهم على شيمي في الباك، خصكم تعرفوا بلي لا شيمي ديال الباك لا علاقه بلا شيمي اللي غتقراوها في السوبيريور.
فماشي فورسيمون الا ما كانش عندك مع لا شيمي في الباك راه ما غيكونش عندك معاها في السوبيريور. وبالنسبه للناس اللي متخوفين من الصعوبه ديال هاد لي موديول، فخصكم تعرفوا باللي غا الا خدمتوا لي تي دي والا ركزتوا مع لي كور ديالكم، حاولتوا تصيبوا دي بوتي ريزومي، راه ان شاء الله كلشي غيكون ساهل. المهم هادشي غيديطايو معاكم لي زيتيديون اللي قبل منكم لور ديال لانتيغراسيون ديالكم. المهم اللي بغيت نقول لكم سي كو لوغ دو فوتر كورسوس ان شاء الله غتقراو دي موديول اللي هما متنوعين، غتقراو دي موديول عندهم علاقه بلو كور اومان، دي موديول عندهم علاقه بالنباتات، شويه ديال الدغوا، شويه ديال ليكونومي، اي بزاف ديال لا شيمي. ابار سا دابا ندويو على لي ستاج. دونك بالنسبه لي ستاج في لا فارماسي، بارتيكولاريتي ديالهم سي كو غدوزو دي ستاج متنوعين في بلايص اللي هما مختلفين. فالبروميير اني ما عندكم حتى ستاج، دوزيام اني عندكم لا فان ديالها ان ستاج اوفيسيونال، يعني في اون اوفيسين ولا اون فارماسي دو فيل. المده ديال هاد ستاج هي 4 سيمين. تروازيام اني ان شاء الله ما عندكم حتى ستاج. الكاتريام اني عندكم في لا فان ديالها ان ستاج اوسبيتاليي، ما عرفتش المده ديالو بالضبط، المهم كدوزو في لوبيتال اللي تابع لا فاكولتي ديالكم. سانكيام اني عندكم ان ستاج اوسبيتالي ا ميطون، يعني كدوزو نص نهار في لونفي كتقراو لي موديول اللي عندكم، نص نهار كدوزو في لوبيتال في لان دي سيرفيس ديال لو سي اش او. ensuite la 6e année c'est une année réservée au stage tout entière، يعني ما عندكم حتى موديول اللي خصكم تقراو ابار لي ستاج خصكم تفاليديوه. دونك عندنا في لا 6e année عندنا 3 موا الاولى كدوزوها يا اما اون اوفيسين يا اما اون لابوراتوار داناليز ميديكال، عندكم الاختيار. 3 موا ثانيه كدوزوها في لوبيتال في لان دي سيرفيس ديال لوبيتال ولا في اللابوراتوار ديال لوبيتال على حسب لا ريبارتيسيون ديال لي سيرفيس كي غتوقع. اي 3 موا الاخرى كدوزوها في اون اندستري فارماسيوتيك، يعني في لوزين ديال الدواء. ابري هاد لي 6 ans وابري هاد لا فورماسيون ديالكم غتاخدوا الدبلوم ديال الدكتوراه جينيراليست ان فارماسي، يعني غتوليو دكاتره عامين في الصيدله. السؤال اللي كيتطرح لنا شنو ممكن دير بهاد الدبلوم؟ جينيرالمون اول فكره كطيح لك ملي كنقولوا دكتوراه في الصيدله هي انه تحل اون اوفيسين ديالك، الوغ كو كاينين بزاف د الحوايج ممكن ديرهم ابار انك تخدم في الاوفيسين. قلنا اول حاجه هي انك تحل الاوفيسين ديالك ولا تخدم كوم ان فارماسيان رومبلاسون في اون اوفيسين. ديجا هاد لو طرافاي راه سي ان طرافاي اللي هو نوبل، حيت انت تو فا غارونتير لا ديسپونيبيليتي ديال الميديكامون في كاع المغرب. فكنلقاو دي زوفيسين اللي هما كاينين في دواور اللي هما بعاد. هاد لي زوفيسين هما اللي كيخليو ان الدواء يوصل للمواطن مهما كان فين ما كان، واخا يكون في شي منطقه نائيه. En plus انت en tant que pharmacien d'officine le rôle ديالك ماشي غير هو ديليفري الميديكامون، مي تعطي دي انفورماسيون، دير لا فارماكوفيجيلانس، يعني توعي الناس على المخاطر ديال الدواء وكيفيه استخدام الدواء. ممكن مثلا في الحالات الحرجه مثلا شي بيبي صغير طلعت ليه السخانه، اول واحد كيفكروا يمشيو ليه هي اون فارماسي دو غارد. فانت الدور ديالك ديك الساعه يا اما غتعطي ان ميديكامون دو كونساي يا اما غتوجه الناس عند ان ميدسان اورجونتيست ولا عند ان شي اوبيتال. L'essentiel c'est que le rôle d'un pharmacien d'officine c'est un rôle majeur في la sensibilisation il va garantir la disponibilité ديال الميديكامون عند كاع لي سيتويان ماروكان. دونك ابار هاد لا فارماسي دوفيسين كاينين بزاف ديال الحوايج اللي ممكن ديروا ان دكتوراه ان فارماسي. اول حاجه هي خدم في اون اندستري فارماسيوتيك في مصنع ديال الادويه. انا جو كوني دي بيرسون كي اللي يلاه داروا لا تيز ديالهم واقترحوا عليهم دي اندستري فارماسيوتيك ان سالير دو ديبي ديال 9000 درهم بار موا. دونك سا ريست اون اوبسيون اللي هي انتريسانت. ديجا هاد الدومين ديال الاندستري فارماسيوتيك سي ان دومين اللي هو فاست. فمثلا الا كان عزيز عليك تو سكي ايكونومي ماركتينغ تقدر تخدم في السيرفيس ماركتينغ ديال الاندستري. الا كان عزيز عليك تو سكي تكنيك تقدر تخدم في السيرفيس برودكسيون ديال الاندستري. الا كان عزيز عليك تمانيبولي ودير دي دوزاج اكسيتيرا تقدر تخدم في السيرفيس ديال كونترول كاليتي ولا لابو ديال الاندستري فارماسيوتيك. ليسونسيال غتاخد البوست اللي هو كيتماشى مع الميولات ديالك. اللي بغيت نقول هو انه ممكن تبدل الكاسكيت ديالك على حسب الميولات ديالك. ابار لاندستري فارماسيوتيك ممكن تخدم كفارماسيان اوسبيتاليي. لو فارماسيان اوسبيتاليي كيخدم في لي زوبيتو بوبليك.
الغول ديالو هو انه يغارونتي لا ديسپونيبيليتي ديال الميديكامون وسط داك لوبيتال، انه يراقب لا دات ديال بيرونبسيون ديال الميديكامون. مهم انه الدواء هو اللي il va assurer la distribution ديال الميديكامون على لي فارماسي ديال لي سيرفيس ديال لوبيتال. الا خدمتي كون فارماسيان اوسبيتالي راك غتخدم مع الدوله. دونك ديجا بوغ الخدمه مع الدوله راه معروفين لي زافونتاج و لي زانكونفينيون. لي زافونتاج سي كو غيكون عندك ان سالير اللي هو فيكس، غيكون عندك تقاعد، غتكون عندك اون اسيورونس على المالادي اكسيتيرا. لي زانكونفينيون سي كو ما غيكونش عندك ديك لا بوسيبيليتي ديال انك تطور من السالير ديالك كيما معطيه في السيكتور بريفي. دونك ابار هاد الخدمه كون فارماسي اوسبيتالي ممكن تخدم مع المينيستير دو سونتي، يعني مع وزاره الصحه في ان طرافاي اللي هو بيروتيك، ولا مع لي كوميسيون ديال كونترول كاليتي ديال الميديكامون، يعني الدوريات اللي كيراقبوا الجوده ديال الدواء، يا اما في الصيدليات يا اما في المصانع ديال الدواء يا اما في لي غروسيستوري. من غير هذا الشيء ممكن تحل الغروسيستوري ديالك وتولي انت اللي كديليفري الميديكامون لعند لي فارماسيان دوفيسين. يعني الا شتي الشومان ديال كيفاش كيتوزع الدواء غتلقى باللي لي زاندستري فارماسيوتيك كيعطيو الادويه للبائعين الجمله ولا لي غروسيست هما اللي كيوزعوا الميديكامون على لي فارماسيان دوفيسين. دونك انت ان طونك فارماسيان تقدر تحل الغروسيستوري تاعك. ابار سا ممكن تخدم في لي زاندستري داغرو اليمونتير، مثلا المصانع ديال الحليب ديال الزيت، ولكن سي غار فين كنلقاو دي فارماسيان اللي كيخدموا في هذا الدومين. مهم هادشي شويه من بزاف الحوايج اللي ممكن ان فارماسيان جينيراليست يخدم فيهم. اما سا ريست اون اوتر اوبسيون اللي هو انك تكمل لا سبيسياليتي. دونك في المغرب عندنا غير 3 سبيسياليتي، ولكن الا قلبتو مثلا في كندا ولا في دول اخرى غتلقاو بلي كاينين بزاف ديال لي سبيسياليتي اللي هما انتريسانت. مهم ندويو على لي سبيسياليتي اللي كاينين في المغرب. عندنا 3 اللي هما بثلاثه بهم كيتقراو 4 سنين من بعد الدكتوراه. اول سبيسياليتي اللي هي لا فارماسي بيولوجيست. هاد لا سبيسياليتي سي اون سبيسياليتي كومون انتر لا ميديسين لا فارماسي اي لا ميديسين فيتيرينير. هاد لا سبيسياليتي كتخول لك انك تحل لابوغاتوار ديال التحليلات الطبيه الخاص بك، ولا تخدم في سيكتور بوبليك مع لي زوبيتو بوبليك، لي لابوغاتوار اللي تابعين لي زوبيتو بوبليك، ولا مع لي انستيتو باستور. دونك كيما قلت لكم هاد لا فيليير سي اون فيليير اللي هي كومون انتر لي ميدسان لي فارماسيان اي لي فيتيرينير. ولكن الا قلبنا ودرنا احصائيات ديال لي لابوغاتوار داناليز ميديكال غنلقاو بلي لي 2 تيير ديالهم محلولين من طرف دي فارماسيان، و لو 1 تيير حالينو دي ميدسان، وقليل فريمون بزاف اللي دي فيتيرينير اللي كملوا في هاد لا سبيسياليتي. سينو سا ريست اون سبيسياليتي اللي هي انتريسانت اللي كتفتح لك الميدان يا اما في الخدمه في بوبليك يا اما الخدمه في بريفي. ابار هاد لا سبيسياليتي عندنا اون اوتر سبيسياليتي اللي هي لا فارماسي اندستريال. قلت لكم تقدروا تخدموا كون فارماسيان اندستريال ان طونك فارماسيان جينيراليست، ولكن الا زدتوا قريتوا لا سبيسياليتي غتخدموا في البوست تاع ان فارماسيان ريسبونسابل دون اون اندستري فارماسيوتيك. بمعنى غتكونوا تحت من مشكره بين قوسين، يعني غتكونوا نتوما هما الديريكتور ديال هذاك لوزين تاع تصنيع الادويه. الا خديتوا شي بواط ديال ان ميديكامون قلبتوها غتلقاو باللي مكتوب فيها سميه ديال الصيدلي المسؤول، لو فارماسيان ريسبونسابل ديال هذيك لاندستري اللي صنعت داك الدواء. هاد لو فارماسيان ريسبونسابل الدور ديالو هو لا ليبراسيون ديال لي لو ديال الميديكامون، الكونترول كاليتي ديال الميديكامون. مهم عنده دي ريسبونسابيلتي اللي هما كبار بزاف، ولكن في نفس الوقت عنده ان سالير اللي هو تري بيان، وعنده دي بريم، و سا ريست واحد لوبسيون اللي هي مزيانه سورتو للناس اللي عزيز عليهم الكوتي ديال لونتربرونيال ليدرشيب، وتقدر تفتح كاع علاقات في لو كوتي اللي هو انترناسيونال، تبني ان ريزو ديالك مع دوطر فارماسيان ريسبونسابل على ليشيل انترناسيونال. مهم سا ريست اون بون اوبسيون للناس اللي عزيز عليهم تو سكي انتربرونيا اي ريشيرش حتى هي. باغ هاد لا فارماسي اندستريال عندنا اون ترويزيام فيليير اللي هي اون فيليير اللي هي جديده في المغرب، ما خدامينش بها بزاف الناس، ولكن نو بروف كيقولوا لنا بلي هاد لا فيليير سي لافونير ديال الدومين فارماسيوتيك. هاد لا فيليير سي لا فارماسي كلينيك، الصيدله السريريه. دونك هاد لا فيليير بوغ اتر اونيت افيك فو راها ما خداماش في السيكتور بريفي. دونك الا درتو هاد سبيسياليتي راه فورسيمون غتخدموا مع الدوله. لو فارماسيان كلينيسيان الدور ديالو هو كيمشي مع الطبيب لوغ ديال الدياغنوستيك ديال هذاك لو باسيون. الدور ديال الطبيب هو انه يشخص داك المريض، يعني يكتشف لينا المرض اللي عند هذاك لو باسيون،
او لو فارماسيان كلينيسيان كيقترح واحد العلاج على الميدسان وكيناقشوا معاه. والدور ديال لو فارماسيان هو انه يعالج داك المريض. جينيرالمون قلال لي فارماسيان كلينيسيان في المغرب وكيخدموا مع لي زوبيتو بوبليك، ولكن راه باقي ما خدامينش بها بزاف في المغرب. ولكن نو بروف كيقولوا لينا بلي هاد لا فيليير سي لافينير ديال لا فارماسي او ماروك. الا شفتوا في دول اللي هي متقدمه غتلقاو بلي هاد لا فارماسي كلينيك خدامه و سا مارش تري بيان، الوغ كو في المغرب لحد الان باقا ما خداماش في السيكتور بريفي. دونك هادشي اللي كاين بالنسبه لي سبيسياليتي. بيان سور دومين ديال سبيسياليتي من غير هاد الخدامين اللي قلت لكم تقدر تخدم كبروف يونيفرسيتير ديال نيمبورط كيل ماتيير بغيتي. و بيان سور هاد بروف يونيفرسيتير راه كتحل قدامك بزاف تاع المهن اللي ممكن تخدمهم ابري. تقدر تخدم كديريكتور ديال اون فيليير في اون فاكولتي، تقدر تخدم ديبوزي دوسي ديالك باش تولي دويان ديال اون فاكولتي بوركوا با. المهم كاع لي ميتيي راهم اوفير قدامك ديك الساعه. دونك هادشي اللي كاين بالنسبه لا فيليير فارماسي. نتمنى نكون جاوبت على كاع التساؤلات ديالكم. الا كانت عندكم شي حاجه اللي بغيتو تعرفوها اكثر ولا ما وضحتش لكم شي بوين معين، راه نقول شيماء تخلي لو لين ديال الفيسبوك ديالي ولا انستغرام. نيزيتي با ا مي بوزي دي كيسيون، جو سوري توجور ديسپونيبل. ا بيانتو. كانت هذه هي لورينتاسيون على لا فارماسي. هانتوما دابا وليتو عارفين كلشي على لا فارماسي. اي حاجه محتاجينها هانتوما دابا عرفتوها. الا باقي عندكم شي تساؤل باقي ما عرفتوش، ها هو الانستغرام ديال ندى، سولوها غادي تجاوبكم في البلاصه. اوسي لين ها هويا في الديسكريبشن. ما تنساوش بارطاجيوها مع الصحاب ديالكم، سبسكرايبيو لاشين، لايكيو لا فيديو، ونتلاقاو في النيكست فيديو. باي.